بسم الله الرحمن الرحيم. لسه ما تشوف شيء برا انت؟ زين. شوف الرحمن. ما شاء الله. اوكي.
Apa gini? Hah? Kita aku. هذا لازم ياخذ جولة في النهار واحد. باقي واحد. وايد. ها؟ أوروبية سيارة اه من هناك اللي جايين كلهم هذول. هذه منصة باين هني.
ناخذ دوره كذا. لا بس تصوير غير في الليل. يلا ايوه ودي طابق فوق بس. شوف سرعة وانا قاعد هني. داري توقف ترى كامل.
واو. واتر بليز. لا. ثانك يو. ايس كريم. وانت يا حمودي شو رايكم؟ ارفع صوتك. ايس كريم. ايس كريم. انت وين جالس؟